السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. دونك اليوم نشوف ان شاء الله تبارك وتعالى لا كوريكسيون ديال واحد لا سيري، يعني واحد المجموعة ديال لي زيكزارسيس ديال لي سوليسيون اسيد اي لي سوليسيون بازيك، يعني المحاليل الحمضية والمحاليل القاعدية. دونك l'exercice الاول compléter les expressions suivantes par ce qui convient، يعني اتميم بما يناسب. Le pH d'une solution acide au nombre 7. بالنسبة للسوليسيون acide حنا عرفنا أنه le pH ديالهم خصو يكون inférieur au nombre 7. سي كلير، سوا دير هاد الرمز سوا تكتب inférieur نفس الشيء. Le pH d'une solution de base، يعني les solutions basiques كيكون le pH ديالهم supérieur à 7. donc supérieur à 7. بالنسبة للسوليسيون نوتر يعني المحاليل المحايدة البي اتش ديالهم كيكون égal à 7 ولا égal au nombre 7. C'est clair? Très bien. L'exercice 2. L'exercice 2, nous mesurons avec un pH mètre la valeur de pH des solutions suivantes. عندنا هنا غنقيسو avec le pH mètre واحد المجموعة ديال واحد البي اتش ديال واحد المجموعة ديال لي سوليسيون. عندنا هاد السوليسيون اللي سميتو اسيد نيتريك بي اتش ديالو كيساوي 3، وعندنا لا سوليسيون الثاني هو لو صالي الماء المالح بي اتش ديالو كيساوي 7، وعندنا لو دو جافيل بي اتش ديالو 8، وعندنا هذا لو دو روبيني بي اتش ديالو 7.2، وعندنا لاسيد كلوريدريك البي اتش ديالو ايكال 4. هادشي من بعد ما حسبناهم من طبيعة الحال بالبي اتش متر. دونك لا كيسيون الاول كلاسي لي سوليسيون comme solution neutre, acide ou basique. دونك يعني هنا قال لك رتب هاد لي سوليسيون هادو اللي قصت لهم البي اتش، يعني واش اسيد ولا بازيك ولا نوتر. دونك عندنا لا سوليسيون الاول البي اتش ديالو شحال كيساوي 3. دونك حنا عندنا القاعده ديالنا اش كتقول لنا؟ كتقول لنا الا كان لا سوليسيون ما بين 0 حتى ل 7 راه اسيد يكون قل من 7 من طبيعة الحال، ولا كان من 7 حتى ل 14 راه باز، ولا كان كيساوي 7 راه نوتر. دونك حنا عندنا 3 قل من 7، دونك 3 صغر من 7، دونك راه هذا 3 اسيد. بي اش هذا ديال لو صالي كيساوي 7، راه حطو كيساوي 7، دونك راه نوتر محايد. هذا البي اش ديالو كيساوي 8، دونك كبر من 7، دونك راه باز. هذا البي اش ديالو ايتاكال 7.7، دونك راه كبر من 7، دونك حتى هو راه باز. لاسيد كلوريدريك البي اش ديالو كيساوي 4 قل من 7، دونك راه اسيد، وراه باين راه سميتو اسيد كلوريدريك. لا كيسيون الثاني بي ايدونتيفي لا سوليسيون لا بلو اسيد. شكون هو يعني قال لك حدد لا سوليسيون الاكثر اسيديتي. شحال عندنا حنا من سوليسيون اسيد؟ عندنا هذا وعندنا هذا، عندنا جوج لي سوليسيون اسيد، هذا وهذا. شكون اللي كيكون اسيد الاسيديتي ديالو طالعه؟ هو اللي تيكون قريب للزيرو. يعني بالنسبه لي سوليسيون اسيد اللي تيكونوا دونجورو تيكونوا خطر بحال 1 2 3 اللي قراب للصفر هما اللي تيكونوا لاسيديتي ديالهم طالعه. وكذلك لي سوليسيون بازيك اللي تيكونوا قراب ل 14 بحال 12 13 هادو هما لي سوليسيون بازيك لي دونجورو يعني خطر. دونك حنا دابا كنهضروا على لي سوليسيون اسيد. عندنا هذا عنده 3 وهذا عنده 4. شكون اللي القيمه ديالو قريبه للزيرو؟ هي 3. دونك هذا هو لا سوليسيون لا بلي اسيد اللي هو اسيد نيتريك. تري بيان. ايدونتيفي لا سوليسيون لا موان بازيك. دابا العكس طلب مني، لكن بالنسبه للسوليسيون بازيك قال لي شكون هو لا سوليسيون بازيك الاقل خطوره. دونك شحال عندنا من سوليسيون بازيك؟ عندنا هذا كبر من 7، وعندنا هذا كبر من 7 حتى هو سوليسيون بازيك. دونك عندنا جوج، عندنا هذا وعندنا هذا هما لي سوليسيون بازيك. دونك شكون اللي قريب ل 14؟ اللي قريب ل 14 هو 8. دونك 8 يكون خطر من 7، دونك 7 هو اللي يكون موان بازيك. و او du
بناء الماء ديال الصنبور. دونك كما لاحظتوا لي كيسيون ساهلين ولكن خصنا نديرو اتونسيون. دونك ليكزرسيس 3 un élève ajoute à 80 ml d'eau pure un volume d'un acide de pH. يعني واحد التلميذ عنده واحد 80 ملي لتر ديال لو يعني ديال الماء. شنو ضاف ليها؟ ضاف ليها واحد لاسيد، ضاف ليها ان اسيد. البي ديالو شحال كيساوي؟ كيساوي 3. دونك هذه العمليه ديما ملي كنبغيو نديرو لا ديليسيون عمليه التخفيف، ملي كنبغيو نديرو التخفيف لا ديليسيون، دونك هاد البي اش ديالو خطير دونك قريب للصفر، دونك خصنا نديرو ليه التخفيف. باش نديرو التخفيف كنضيفو لاسيد هو اللي كنضيفوه لو. دونك que s'appelle-t-il pour que se passe-t-il pour la valeur de pH de l'acide؟ يعني شنو غادي يوقع ديك لا فالور ديال البي اش، واش غتصغر ولا تكبر؟ دونك عقلوا معايا مزيان. بالنسبه لي سوليسيون اسيد دائما قلنا حنا من 0 ل 7 محصورين ما بين 0 و 7. هما لي سوليسيون دونجورو هما اللي قراب للزيرو، يعني كل ما كان بي اش قريب للزيرو كل ما تيكون خطر. دابا هذا البي اش ديالو 3 ها هو هنا، دونك حنا اللي خففناه. واش حنا كنخففو باش نحيدو الخطوره؟ حنا قلنا راه كل ما كان قريب للزيرو راه البي اش خطير، دونك حنا ملي نخففو واش يقرب عند الزيرو؟ لا، خصو يبعد، دونك غيمشي نحو 7. دونك لو بي اش شنو غيوقع له؟ اوغمونط. عقلوا عليها مزيان، لو بي اش اوغمونط يعني كيرتفع. هنا راه كتخطئوا لانك حنا كنعرفوا ان لي سوليسيون بازيك الخطيره هي اللي قريبه ل 14. لي سوليسيون بازيك ملي كنخفوها كتمشي لعند 7، كتمشي في هاد لو سونس. وكذلك لي سوليسيون اسيد ملي كنخفوها كتمشي في هاد لو سونس صافي. لكن هادو كيوقع لهم كيكبروا وهادو كيصغروا، فهموها مزيان. très bien. B. Donner le nom de processus utilisé pour réduire l'acidité. دونك حنا راه كنخفوا لاسيديتي ملي ضفنا لاسيد ضفنا الماء، راه ماشي باش نصغروا البي اش وانما باش نصغروا لاسيديتي دو لا سوليسيون. دونك شنو كنسميو هاد العمليه؟ قال لك شنو كنسميوها هنا؟ غتقولوا كنسميوها ديليسيون، تخفيف صافي. ديليسيون يعني تخفيف. l'exercice 4. Si vous savez que le pH d'une solution يعني تعلم ان واحد البي اش ديال واحد لا سوليسيون basique diminue de 1 كينخفض بواحد lorsqu'il est dilué 10 fois. الا خففناه 10 المرات معناه 10 المرات ان كنشدو الحجم ديالو كنضربوه في 10. calculer la valeur de pH يعني ملي كنخففوه 10 المرات راه البي اش كينقص بواحد. مثلا الا كان 3 غادي يولي مثلا ناخذوا البازيك باش تفهموا. مثلا كان لا سوليسيون بازيك 12 غادي يولي 11 كينقص بواحد الا خففناه 10 المرات. calculer la valeur de pH d'une solution basique obtenue en ajoutant 100 ml de cette solution de pH est égal à 11 à 900 ml d'eau pure. يعني دابا شدينا هاد لا سوليسيون هذا وضفنا ليه 900 مليلتر ديال اللو، شحال يولي البي اش ديالو؟ دونك البي اش ديالو غادي يولي 10. علاش؟ لان غادي ينقص بواحد. ولكن حنا راه عندنا 900 استاذ. شوف الطريقه، حنا شحال عندنا من هاد لا سوليسيون هذا؟ عندنا 100 مليلتر، دونك خففناه 10 المرات. 100 مليلتر ضربناها في 10 هي شحال؟ هي 1000. سي كلير، هذا هو المعنى. خففناه 10 المرات، حنا خففناه 10 المرات هاد لا سوليسيون. دونك 1000 الا حيدنا منها 100 ديال هاد الحجم هذا غتبقى لنا هي 900. يعني حنا عفوا 900 حنا شحال ضفنا ليه ديال الماء؟ ضفنا ليه 900 مليلتر. دونك هذا هو المعنى صافي. دونك حنا خففناه 10 المرات. دونك الا خففناه 10 المرات البي اش غادي ينقص بواحد، دونك البي اش غيولي 10. شنو هي اليونيتي ديال البي اش؟ 100 يونيتي. عقلوا على ما عندوش وحده. داكور تري بيان. 5. On considère les solutions suivantes. عندنا المحاليل هادو. Avec quel moyen on a mesuré le pH de ces solutions? Justifiez votre réponse.
شنيا اللي عندنا دو زاباري اللي كنقيسو بهم البي اش، واش هنا استعملنا البي اش ولا البي اش متر. دونك الا كانوا لي فالور افيك لا فيرغول كما كتشوفوا بالفاصله، رحنا استعملنا لو بي اش متر، لان لو بي اش متر بريسيز لا فالور، car هذه هي لا جوستيفيكاسيون، car le pH mètre précise la valeur, يعني القيمة. Très bien. Et ensuite, la question est classer les solutions dans le tableau en solution acide basique neutre. يعني غتزيد واحد الخانة هنا لتحت تحت هذا الجدول، خاصنا الدفتر ديالنا بطبيعة الحال، واضح؟ ونبداو نجاوب. هاد لا سوليسيون شحال بي اش ديالو كيساوي 7، دونك راه نوتر محايد، صافي نوتر. هذا البي اش ديالو قل من 7 دونك اسيد، هذا البي اش ديالو كبر من 7 دونك باز، هذا كبر من 7 دونك باز، هذا كبر قل من 7 دونك اسيد، هذا كبر من 7 دونك باز. سهل هادشي. Quelle est la solution la plus acide et la solution la plus basique? Donc اولا هنا قال لي شكون هو لا سوليسيون الاكثر اسيديتي. دونك اولا شكون هو لا سوليسيون الاكثر اسيديتي وشكون هو لا سوليسيون الاكثر بازيسيتي. دونك شكون هو لا سوليسيون الاكثر اسيديتي؟ خاصني نشوف بعدا لي سوليسيون اسيد اللي عندي هذا سوليسيون اسيد، عندي هذا سوليسيون اسيد، شنو اخر؟ دونك شحال عندي من سوليسيون اسيد؟ عندي فقط جوج، اللي غيكون قريب للزيرو هو اللي غيكون بلي اسيد، دونك بي هو اللي قريب للصفر، دونك بي هو اللي بلي اسيد. لي بلي بازيك هو اللي غيكون قريب ل 14. دونك شحال عندي من سوليسيون بازيك هنا؟ عندي هذا فين هو؟ هذا بازيك وهذا بازيك وشنو اخر؟ وهذا بازيك. دونك هذا عنده 9 فاصلة 6 وهذا عنده 13 وهذا عنده 11. شكون اللي قريب ل7 هو دي، دونك عفوا شكون اللي قريب ل 14 هو دي، دونك هذا يكون هو لي لا بلي بازيك. L'exercice 6, le tableau suivant contient les valeurs de pH des solutions d'acide chlorhydrique et des solutions de la soude. Le tableau suivant contient les valeurs de pH des solutions d'acide chlorhydrique et des solutions de la soude. D'accord. Donc هنا عندنا البي ديال واحد لا سوليسيون اللي سميتو لاسيد كلوريدريك وواحد لا سوليسيون اللي سميتو لا سود اللي غادي نقراو في الدروس اللي جايين مزيان. اس 1 اس 2 كل واحد عنده لا فالور ديالو، واضح؟ كل واحد عنده لا فالور ديالو. 1 identifie les solutions de soude et celle d'acide chlorhydrique. دونك لي سوليسيون هذا اسيد ياك، اسيد عام سميتو راه معروف، دونك اللي غيكونوا قل من 7 راه يكونوا اسيد. دونك شكون اللي قل من 7؟ هذا اسيد، وزيد شنو اخر؟ هذا سي كلير. دونك هادو كلهم ديال لاسيد كلوريدريك، يقدروا يكونوا ديال لاسيد كلوريدريك. من بعد nommer la solution acide la plus concentrée puis la plus diluée. دونك حنا راه عندنا لاسيد، حنا هاد اصلا هاد لي سوليسيون اسيد كلهم ديال لاسيد كلوريدريك، مره كان كونسونطري كان مركز بحال الجافيل مثلا، الجافيل كاين روح وكاين الجافيل اللي كنخفوه كنضيفوا ليه الماء. الجافيل ملي يكون الروح يكون البي اش ديالو كبير، وملي غادي نضيفوا ليه الماء البي اش ديالو غادي يصغر لانه باز ماشي اسيد، اما الا كان اسيد راه البي اش ديالو يكبر. دونك هنا بالنسبه لي سوليسيون اسيد ياك شحال عندنا من سوليسيون اسيد؟ كاين واحد، عفوا هو كلهم سوليسيون واحد، عندنا اس 2 و اس 4 و اس 5 و اس 7، يعني هادو ربعه لي بي اش كلهم ديال هاد لاسيد كلوريدريك. دونك شكون هو اللي كونسونطري؟ اللي كونسونطري بالنسبه للاسيد هو اللي يكون قريب لواحد، دونك هذا 1.5 هذا 3 هذا 6، دونك هذا هو لي بلي كونسونطري هو 7. La solution acide la plus concentrée هو 7 S7 يعني la solution S7. puis la plus diluée هو اللي يكون قريب ل7. شكون هو اللي قريب ل7؟ هو S4، دونك هو S4 واضح.
la solution de la soude la plus concentrée. دونك بالنسبه للسود راه هما لي سوليسيون اللي كبر من 9 كبر من 7 عفوا 9 كبر من 7 هذا كبر من 7 هذا كبر من 7 هذا كبر من 7 هذا كذلك كبر من 7. دونك بالنسبه للسود خصنا نقولوا ثاني شكون هو لا بلي كونسونطري. شكون هو لا بلي كونسونطري؟ هو اللي يكون قريب ل 14 لانها بازيك. فين هو اللي قريب ل 14؟ هو هذا هو 13.5. دونك هو اس 8. لا بلي ديلي هو اللي يكون قريب ل 7. شكون اللي قريب ل 7؟ هذا 12. شوف شنو درت هنا. هذا لا هذا راه اسيد. علاش؟ لانه قريب من 7 راه باين. تبارك الله عليكم. دونك شنو قلنا؟ هذا اس 8 قلنا راه بلي كونسونطري لانه قريب 14. دابا كنقلبوا على لي بلي ديلي ولا يكون قريب ل 7 لان السوليسيون راه بازيك. دونك شكون اللي قريب ل 7؟ هذا 8 فاصلة 3 هذا 9 هذا 12. دونك هذا هو اللي قريب ل 7. دونك اس 3. Très bien. Ensuite, le tableau suivant donne quelques solutions aqueuses. يعني كيعطينا هاد الجدول بعض المحاليل المميهة. عندنا جو دو سيترون، عندنا بواسون غازوز، عندنا اودو جافيل، عندنا اسيد كلوريدريك. تيب دو سوليسيون. دونك هذا واش اسيد ولا بازيك؟ دونك دابا من خلال هادشي راه يبان لكم ان هذا اسيد، هذا كذلك اسيد لانه اقل من 7، هذا باز، هذا اقل من 7 دونك اسيد. مفيش مشكل هادشي. كلاسي سوليسيون اكو سوا اسيد و بازيك حنا جاوبنا عليه. بي on ajoute un volume d'acide chlorhydrique اخر ا دو لو ديستيلي. يعني نفس العمليه اللي قمنا بها قبيله ديال التخفيف. دوني لو نون ا سو بروسيسوس. لاحظ ديما السؤال كيتعاود دونك كنسميوها ديلوسيون يعني تخفيف. Très bien. Comment la valeur de la solution d'acide chlorhydrique changera-t-il après ce processus? Donc le pH de l'acide chlorhydrique فين هو l'acide chlorhydrique كان 2. ملي غادي نضيفوه للماء شدينا هاد لاسيد وغادي نضيفوه للماء كيفاش غتغير البي اتش ديالو؟ دونك البي اتش ديالو اوغمونط. دونك البي اتش اوغمونط ملي كنخففو واحد لا سوليسيون اسيد لو بي اتش اوغمونط. صافي لو بي اتش اوغمونط كيمشي يجي 7. وديال لي سوليسيون اللي خففنا واحد لا سوليسيون بازيك بي اتش كينقص. اي تبتو هاد تبتو هاد القضيه صافي الدرس فهمتوه 100% ومن خلال لي زيكزارسيس راكم في لي كيسيون ديال لي سوليسيون اسيد ان شاء الله كلهم تجيبهم صحاح في الكونترول. مزيان. دونك ندوزو لا سيري الثانيه. دونك عندنا دو سيري. لا سيري الثانيه اي هادشي واخا ماشي مشكل. كومبليتي لي فراز سويفونت. يعني تم الجمل التاليه اون سوليسيون اسيد ان بي اتش سوليسيون اسيد صغار من 7 سوليسيون بازيك supérieur à 7 neutre égal à 7. lorsqu'on dilue une solution acide le pH فوالا. دابا هادي مزيانه. دابا عندما داكشي يلا من خلال داكشي اللي قرينا ملي غنخفوا واحد لا سوليسيون اسيد لو بي اتش شنو يوقع له؟ اوغمونط. مزيان تبارك الله عليكم. اوغمونط. زيد مي غيست واش اوغمونط غيفوت 7؟ لا مي غيست انفيريور دائما ما يفوتش 7. غيست انفيريور ا 7 عمرو ما يفوت 7. دونك حنا ملي كنخفوه استسمح هذا الخط ما طلعش هو هذاك واخا مزيان. لان هاد الكيسيون اللي كان اول حاجه تكون اول مره كنشوفها خصنا نشرحوها. دونك هاد عندنا الزيرو عندنا 7 وعندنا 14. دونك هاد لا سوليسيون اسيد مثلا الا كان 1 ولا كان 2 كان دونجور خصنا نخفو. ملي نخفو البي اتش ديالو بدا يكبر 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 ولكن غيوصل ل 7 يوقف ما يفوتش 7. نفس الشيء بالنسبه لي سوليسيون اسيد مثلا كان 14 ولا كان 13 ولا 12 خصنا نخفو. ملي نخفو يبقى جاي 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 يوصل ل 7 يوقف. سي كلير ما يفوتش 7 ما يمكنش يولي اسيد. سي كلير. lorsqu'on dilue en solution basique le pH اش كيوقع له؟ ديميني. لاحظتوا دابا ملي كنخفو واحد لا سوليسيون اسيد بي اتش ديالو اوغمونط وملي كنخفو بازيك بي اتش ديالو ديميني. هي تبان لكم في الشكل بي اتش ديال بازيك كينخاف تيمشي عند 7 كيصغر كان 13 كيولي 8 ولا 9 ولا 10 يقدر يولي حتى 7 وهادو تيمشيو عند 7 اذا تيكبروا. اي لا بازيسيتي واخا ولا بازيسيتي اللي كانت دونجورو هنا شنو كيولي لها؟ ديميني حتى هي ديميني. ولكن دابا هذا هو المهم عندنا حنا كنبغيو نخفوا لا بازيسيتي ماشي البي اتش. صافي باش تفهموا حتى هنا راه عندنا شي حاجه سميتها
اسيديتي. هاد لاسيديتي هي الخطر اللي كيمشكلوه. اذا حنا ملي كنبغيو نحيدو هاد الخطر ديال هاد لاسيديتي كنضيفو الماء كنخفو. دونك بي اش غيمشي هاد 7. تري بيان. لا كيسيون ou bien l'exercice الثاني placer les mots suivants dans la bonne place. Papier, pH, nombre, dangereuse, pH, mètre. Le pH est un nombre, donc est un nombre ou laisse نقولو grandeur. يعني واحد المقدار بحال son unité compris ماشي مشكل. La deuxième question, il existe deux méthodes permettant de mesurer le pH d'une solution. شنو هي الميثود الأولى؟ هي le papier pH et الميثود الثانية هي le pH mètre. Donc هادي هنا وهادي هنا. Très bien. Les solutions acides ou basiques, surtout de forte concentration, sont dangereuses. يعني خطيرين. هاد les solutions خطر. Donc les solutions acides ou basiques surtout يعني إلا كان لا concentration ديالهم كبار. يعني les solutions acides اللي كانوا قراب للزيرو و les solutions basiques اللي كانوا قراب ل 14. هادو اللي كانوا قراب للزيرو تيكونوا دونجورو وهادو اللي كانوا قراب ل 14 تيكونوا دونجورو. Très bien. On considère les solutions suivantes. هاد المحاليل هادو. Solution aqueuse. Quelle est la méthode utilisée pour mesurer le pH? شنو لا ميثود اللي استعملنا هنا؟ دونك جوستيفي تا ريبونس. لاحظوا هاد السؤال راه كيتكرر، ركزوا عليه. دونك شنو استعملنا؟ جاوبنا عليه قبيله في لا كيسيون اللي في السير اللي فات. دونك اون utilisé le pH mètre. pH mètre. علاش؟ car les valeurs sont précises. يعني les valeurs مضبوطين avec la virgule. 2. Déterminer la nature de chaque solution. donc كيما ديما كل واحد خصنا نقولوا واش اسيد ولا بازيك ولا نوتر. دونك هذا كيساوي 7. دونك راه نوتر. هذا شحال؟ بي انفيريور 7. دونك راه اسيد. هذا سوبيريور 7. دونك راه باز. هذا راه سوبيريور 7. دونك حتى هو باز. هذا انفيريور 7. دونك راه اسيد. هذا سوبيريور 7. دونك راه باز. Identifier la solution la plus acide et la solution la plus basique. شكون هو لا سوليسيون؟ شحال عندنا من سوليسيون اسيد؟ قال لك لا سوليسيون لا بلو اسيد يعني الاخطر اسيديتي، وهنا لا بلو بازيك يعني اللي البازيسيتي ديالو طالعه. دابا نشوفوا لي سوليسيون اسيد شحال عندي؟ واحد، عندي هذا وعندي هذا. دونك شكون اللي قريب للزيرو؟ هو بي. دونك بي هو اللي دونجور، هو اللي لاسيديتي ديالو كبيره. لي بازيك شكون اللي عندي؟ عندنا هذا، عندنا هذا، عندنا هذا. شكون اللي قريب ل 14؟ هو دي. دونك دي هو اللي دونجور، هو اللي لا بازيسيتي ديالو طالعه. Identifier la solution le moins acide et la solution le moins basique. دونك كيما دونك عندنا شحال من سوليسيون اسيد؟ عندنا جوج. شكون هو اللي اقل اسيديتي؟ هو اللي البي اش ديالو كبير. دونك هو موان اسيديتي هو ولو موان بازيسيتي بالنسبه للسوليسيون بازيك شكون اللي لقيناه قريب للسبعة؟ عندنا هذا 9 وعندنا هذا 13 وعندنا هذا 11. دونك هو اف هو اللي يكون لا بازيسيتي ديالو ضعيفه لانه قريب للسبعة. Identifier la solution qui contient plus d'ion H+. مزيان. Et l'ion la solution qui contient plus d'ion H au moins. Très bien. دونك بالنسبه لي سوليسيون H+، هاد عفوا هاد لي زيون H+ كيكونوا في لي سوليسيون اسيد. فين هما لي سوليسيون اسيد؟ دونك عندي هذا اسيد، دونك هذا يكون فيه H+. شكون الاخر اللي اسيد؟ هذا تا هو اسيد، دونك هذا تكون فيه H+. لكن شكون اللي تكون فيه H+ بزاف؟ هو اللي يكون لاسيديتي ديالو طالعه. دونك هذا هو اللي قرب للزيرو، دونك هو اللي تكون فيه H+ بزاف. دونك هو طلب مني شكون هو لا سوليسيون اللي فيه H+ بزاف. دونك لا سوليسيون اللي فيه H+ بزاف contient plus de ions H+, هو B. Et la solution B. Pour la solution qui contient plus de ions H-, دابا حنا ولينا نهضروا على سوليسيون بازيك، هما اللي تيكونوا فيهم H-. دونك انا شكون هما لي سوليسيون بازيك؟ عندي هذا سوليسيون بازيك دونك فيه H-، وهذا تا هو سوليسيون بازيك يعني فيه
هذا سوليسيون بازيك يعني في اش او موان، وهذا حتى هو سوليسيون ازيك يعني بازيك في اش او موان، وهذا حتى هو سوليسيون بازيك في اش او موان. ولكن شكون هو اللي فيه اش او موان بنسبه كبيره؟ هو اللي يكون قريب ل 14. دونك هو دي اللي لقينا قبيلات بلو بازيك، دونك هو دي. Très bien. Nommez cette manipulation. شنو هاد المانيبيولاسيون؟ واخا ستة. On mélange une quantité de la solution D. Donc la solution D غنخلطوه مع الماء. فين la solution D؟ donc هذا solution basique. حنا عارفين ديجا راه بازيك، لكن ما نركزو عليه دابا باش تفهموا لا ديليسيون اللي غنديرو. دونك نومي سيت مانيبيولاسيون، اش كنسميو هادي اكوا اي سير. دونك بعدا نسميوها شنو نسميوها؟ كنسميوها لا ديليسيون، كنسميوها التخفيف. شنو الدور ديالها؟ علاش كنديروها؟ بوغ ديميني pour diminuer quoi? Pour diminuer باش نخفو pour diminuer la basicité. لا بازيسيتي، بما اننا كنهضروا دابا على سوليسيون بازيك كنديرو هي باش نخفو ديك الخطوره. سي كلير؟ pour diminuer la basicité de la solution. Est-ce que la valeur de pH va augmenter ou diminuer? Justifie. Le pH, دابا حنا خفنا سوليسيون بازيك، دونك لو بي اش ديميني، غادي نخافض. دونك لو بي اش ديميني، غادي نخافض. جوستيفي تا ريبونس. علاش؟ كار لا سوليسيون اي بازيك. بلا ما ندخلوكم في لي ديتاي، الدرسيه هادي راه صحيحه. 7. Classer les solutions basiques de plus basique au moins basique. Donc, formons les solutions basiques. شحال عندنا C وعندنا D وعندنا F. قال لك رتبهم من de classer les solutions basiques de plus basique، يعني من الأكثر سوليسيون عنده لا بازيسيتي كبيرة نحو الأقل. دونك شكون هو الكبير؟ هو اللي قرب. دونك D يكون هو الاول. شكون اللي يكون تابعو؟ تكون تابع سي. شكون اللي يكون تابع سي؟ يكون تابعها اف، لان هذا هو اللي قريب ل 14، هو اللي لا بازيتي ديالو طالعه. L'exercice 4 on considère les solutions suivantes. Donc classer les solutions en utilisant l'acide basique. Donc هنا طابلو كل واحد سوليسيون نقولو acide ولا basique. donc طريقه سهله. Quelle est la solution d'acide la plus concentrée, la plus diluée? Donc, les solutions acides. تكتب الاسماء غتلقى لي سوليسيون اسيد وغتقول شكون هو لي لا بلو كونسونطري، يعني شكون هو لي دونجور. مزيان. Quelle est la solution la plus basique؟ بالتالي نفس الشيء بالنسبه لي سوليسيون بازيك تقول شكون هو لي دونجور، يعني لي بازيتي ديالو طالعه هنا. وشكون هو لي موان بازيك؟ شكون هو لي موان بازيك؟ دونك لو موان بازيك ثاني هو الاقل خطوره. Classer les solutions acides de ce tableau par acide décroissante justifié. Donc هاد السؤال الأخير كيما درنا هنا درنا مع لي سوليسيون بازيك، هنا كلاسيوهم كلاسيو لي سوليسيون أسيد. مثلا أنت لقيتي هذا أسيد وهذا أسيد وهذا أسيد وهذا أسيد. دونك غتكلاسيوهم دو لوردر ديكرواسونت، يعني تبدا من الكبير، من اللي لاسيديتي ديالو كبيرة حتى للأصغر. كنتمنى هاد ليكزارسيس تكتبوا لا كوريكسيون ديالو في لي كومونتير، وغادي نصحوا لكم ان شاء الله تبارك وتعالى في لي كومونتير. بالتوفيق للجميع ان شاء الله تبارك وتعالى. 20 على 20 في لي كونترول. وما تنساوش رانا ديجا حطيت لكم الكونترول الاول وغادي نحط لكم الكونترول الثاني، ماشي الكونترول الاول، يعني الكونترول الثاني. هذا دابا هاد الدرس راه داخل في الكونترول الثاني. حطيت لكم الكونترول الثاني يعني النموذج الاول، وغادي نحط لكم النموذج الثاني ديال الكونترول الثاني. دونك بالتوفيق للجميع، وما تنساوش تشاركوا القناه مع جميع الاصدقاء ديالكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.